بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بالله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم أسألك أن تقضي حاجتي برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا كافها يا عين صاد يا حميم عين سين قاف طه وياسين. يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. ألا إلى الله تصير الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك الأعلى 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 الأعز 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 الأكرم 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 الذي لا إله إلا الله الأجل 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 العظيم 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 الأعلم الكبير الأكبر الذي من دعاك به أجبته ومن سألك به أعطيته. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم وأسألك برحمتك على جميع خلقك وأسألك بفضلك أن تقضي حاجتي والله المستعان على ما تصفون. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا
إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بالله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم أسألك أن تقضي حاجتي برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا كاف ها يا عين صاد يا حميم عين سين قاف طه وياسين. يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. ألا إلى الله تصير الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك الأعلى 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 الأعز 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 الأكرم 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 الذي لا إله إلا الله الأجل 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 العظيم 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 الأعلم الكبير الأكبر الذي من دعاك به أجبته ومن سألك به أعطيته. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم وأسألك برحمتك على جميع خلقك وأسألك بفضلك أن تقضي حاجتي والله المستعان على ما تصفون.